السلام عليكم المشاهدين ديالي. اليوم غادي نصاوب معكم واحد السيجار معمر غيعجبكم قرمش. بسم الله، توكلنا على الله. اليوم حباباتي عندي لكم خبيزات عامرين، عندي جوج كيسان ديال الفينو وعندي جوج كيسان ديال ال force يعني الدقيق الابيض وشوية ديال الملح. هانتوما المشاهدين كما تشوفوا. ودابا المشاهدين ديالي ملي ساليت العجينة ديالي غادي نغطيها شوية بما صاوبت الحشوه ونرجع معكم ان شاء الله. ودابا المشاهدين كما تتشوفوا عندي البصله هنايا مقطعه، وعندي شوية ديال البصل ديال فلفله خضراء، وعندي الزيتون مقطع. هانتوما كما تتشوفوا غادي نشحر هادشي كامل. عندي واحد العشق ديال فلفله حمراء مرقده، هانتوما كما تتشوفوا غادي نخلط كاع هاد المكونات ونخليهم يتشحروا مزيان. المشاهدين ديالي كما تتشوفوا الخبيزات ديالي من بعد ما كورتهم انا حطيتهم دابا، وانا غنرجع معكم الحشوه كما تتشوفوا. هانتوما حباباتي ملي ضبط ليا البصله والفلفله غادي ندير واحد العشق صغير ديال الطماطم مركزه، وغادي ندير الشعرية الصينية كما تشوفوا، وغادي نحرك هذا الشيء. المشاهدين ديالي غادي ندير التوابل، نص عشق ديال الابزار، جبير، وحتى هو نص عشق كما تشوفوا. المشاهدين ديالي عندي واحد العلبة ديال الحوت كما تتشوفوا، هانتوما جولي علبة وحده. ودابا المشاهدين ديالي رجعت معكم كما تتشوفوا بعد ما طلقت ليا العجينة. ودابا حباباتي هانتوما تتشوفوا غادي نعمرهم بعد ما نورقهم بحال هكا، بحال الشكل ديال المسمن. ودابا المشاهدين هانتوما كما تتشوفوا بحال هكذا. حباباتي ملي وجدت الخبيزات ديالي كما تتشوفوا هانتوما عامرين، ودابا غادي نديرهم في الفران يطيبوا وغادي نرجع معكم حباباتي. ودابا المشاهدين ديالي كما تتشوفوا ملي طابوا السيجار ديالي على حقهم وطريقهم مقرمشين، تنتمنى يعجبوكم. ونيش المشاهدين ديالي من اللايكات ديالكم والتعاليق الزوينين، الله يحفظكم ليا، ونتلاقاو ان شاء الله.